تشير الأنباء عن اكتشاف كنز أثري كبير في منطقة ريشان مديرية بني مطر غرب العاصمة صنعاء، عبارة عن عملات نقدية ذهبية وتماثيل وأساور وحلي من الذهب الخالص قمة في التصميم والإبداع. وتشير الأنباء أن الدولة استولت على الكنز الأثري الكبير فور تلقيها الخبر، وقد أشارت الأنباء أن الكمية كبيرة جدا. تتضارب الأنباء ويظل سر الكنز مجهولا في بلد مليء بالكنوز والآثار، بلد تواجدت فيه عشرات الحضارات العملاقة، بلد ازدهر باسم اليمن السعيد، بلد ذاع صيته بالغنى وتعدد الموارد الاقتصادية، فتهافتت عليه البلاد المستعمرة من كل الأقطار، ولكنه كان عصيا على الجميع. اليوم يشكو سكان هذا البلد من القتل والأمراض وسوء حالة المعيشة فيه، فإذا كان الخبر صحيحا فنأمل من الدولة استغلال الكنز والآثار فيما ينمي الاقتصاد وينعش حال المواطن في بلد يشكو فيه الريال اليمني أسوأ حالة له منذ نشأته. وللإمبراطورية